سلام خالتي الدريسية. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لاباس عليك؟ بخير؟ اللي بغات تعرف الانسان على حقيقته تمشي لشي قهوة دي مع ولادها. ما عرفت حتى انا اللي من 2018 مجوجه به، ما عرفت بقى غير نهار. زعما 2018 جاتها بعيدة، من 2018 عاود البارح. اختي شنقول؟ زعما هادي راه مطولة في الجواج، جات زعما توريها قالت لها ما عرفتو حتى انا اللي من 2018 بقى غير هي تعرفوا 2018 عاود البارح. ضحكتيني خلاص. الثمانينات ضاربين الكاغيط في الثمانينات وما عارفين واش بقى. انت ما عرفتو حتى انا زعما رانا مطولة في الجواج، راه انا زعما قارحه، راه انا عميقة في الزواج. قالت لها ما عرفت حتى انا من 2018 باغا تدخلنا زعما من 2018 بقى ها هي زعما هي راه مطولة عميقة في الزواج. يلا بداي لينا من 2018 شنو ما عرفتيش؟ سلام بعدا. وعليكم السلام. انا اختي مزوجه واحد من الخميسات. ناري. ياك؟ ناري جابت لي ولد بلادي. يا ولد بلادك صعابين يا اختي. فيهم وفيهم، انا كنشوفهم معاك كيضحكوا وعندهم الفلجه. وراه لا، هذاك الفلجات عندهم الشيء الفلجة. اختي اللي دابا نهار جاتني مو كتضحك وعجباتني وقلت هذه هي اللي غادي نكون معاها زعما تهز لي شحال من حاجة. اختي ملي تزوجت تقلبات عليا بزاف. عاودي لينا في الاول، واش عايشه في المغرب، في اوروبا، في اسبانيا؟ انا هي ساكنة، انا كنت عايشه في العيون، في الصحراء. انا بابا صحراوي وماما داخلية. وتزوجت ومشيت للخميسات، جلست فيها شي عامين هكاك وانا في الخميسات. دابا سكنت في مراكش، يعني فيما مشى راجلي كنمشي معاه زعما. خدام في المخزن؟ دابا لا لا، هو chef cuisinier، كان خدام في الخليج وكنت كنجلس مع دارهم حتى كيجي. ومني كيجي هو دابا شنو نقول لك، ملي كتكون عنده الفلوس. وحده نكرات راجلها قالت كانت 30 عام باقا ما كنعرفوش. راه ما تعرفيش والله ما تعرفي. كملي. دابا قلت لك دابا شي عامين وحنايا في مراكش عادي، كيخدم عادي يعني ميسر الحمد لله الامور ديالنا. ودابا هاد الشهر خرج من الخدمة وتزير شوية وهذا، دابا شي سيمانه هكا كنشوفو مغير. قلت له مالك مغير؟ قلت له قول لي شي حاجة، الا كاين شي حاجة قول لي نيشان. قال لي انا هادشي صافي راه كنمشي للطاليان. قلت لها كيضحكوني التعاليق عندي على المسخوطات. قالت لي وحده 30 عام باقا ما عرفتوش. قالت لها وحده ديال القهوة باش تعرفي. انا عندي على الصقعه، انا اختي قالت لي 30 عام وانا معاه وباقي ما كنعرفوش. قالت لها ديال القهوة باش تعرفي. والله هيلا مسخوطات الدريات والله حتى كيضحكوني. في اخباركم كندوز معكم واحد le moment très agréable، اقسم بالله فاش ما كنحلش كنمرض. تقولي عطيني ال mandat، كيعجبني نحل ونبقى نتعاود معاكم. كملي بنتي. قلت لكم والبارح فاش سولته قلت له دابا علاش انت معصب وغير كتمهزر فينا انا والدري؟ يقول لي شنو كاين، جيني من الاخر. قال لي انا جاتني واحد ال contrat ديال الطاليان باغي نمشي ونصوفي راسي ونصوفيك انت. قلت ليه بحالاش؟ قال لي سيري لداركم جلسي حتى ندير وراقيه. قلت ليه بحالاش نمشي لدارنا وانت عارف المشاكل انا اللي كنعيش في دارنا ما يمكنش. وقال لي لا انا هادشي. ودابا كي بغيتي الرجال يحترمونا وحنا كيصيفطونا لدارنا ما كنبغيوش نمشيو ليهم. لا انت عارفني ما جايبهاش مزيان مع تريكتي. دابا حنايا كيفاش الراجل غيثيق فينا وكيفاش الراجل غيحن علينا؟ فين كتصيفطني لدارنا؟ انت عارفني انا ما جايبهاش مزيان مع دارنا، فين كتصيفطني؟ وراه هذه انا يا خالتي سمحيني يا بنتي، هذه هي اول حاجة الراجل كيشدها علينا، تيقول لك هذه ما جايبهاش مزيان حتى مع تريكتي، حتى واحد ما يقبل عليها من غيري. هذا هو المشكل. لا انا علاش خالتي الدريسيه ما كنفكرش في الطلاق، حيت ماما مجوجه فهمتي. ولكن هو ما قالكش نطلقك. دابا ماما قالت لك الا جيتي عندي للدار غادي تمشي تطلقي، حيت انت اصلا صابره معاه كيضربوك وكيعنفوك وجالسه معاه. علاش جالسة معاه هذاك؟ ما تجلسيش معاه فهمتي. وانايا ما الا طلقت ومشيت عند ماما كاين راجلها وخويا كيشرب فهمتي، وعندي وليد صغير، يعني ما غاديش ارتاح في دارنا نهائيا. اذا عندك جوج حلول، يا تمشي عند امك يا عند امو، والله ما عجوزتك كيما بغات تكون. امو عاوتاني راه بزاف ما نكذبش عليك. وشنو ما فهمتش الحل باقي ما لقيتيش؟ ما لقيتش دابا حتى شي حل. دابا انا فاش هضرت مع جداه اللي مربياه قالت لي بنيتي ما كاينه لا طاليه لا حتى حاجة، غير بغى يشتت عاوتاني شملو فهمتي. فاش هضرت مع جداه اللي مربياه مسكينه في الخميسات هذيك كان عزيزه. بلاتي بلاتي. يعني غير كاذب عليك، ما كاين لا طاليان لا والو، بغى يصيفطك عند امك عاد يصيفط لك البرا. لا، ما هو ما باغيش كاع الطلاق، كيقول لك عمرك ما تفكري فيه. وشنو قالت لك جداتو اللي مربيه اللي قالت عارفه؟ لي شوفي يا بنيتي، هو بغى يصيفطك للعيون تجلسي عند امك، وهو يجلس قال لك في مراكش يخدم ويبقى يصيفط لك مصروفك، ما كاين لا طاليان لا بنيتي لا والو. وراه هي غير هذا راه نوع من انواع هذا اكره، هذا اكفس انواع الطلاق، هذا راه نوع من الطلاق. قالت لي راه بيدير لك بحال كي كان كيدير لك ديما مكرفسه في داركم وبنتي قالت لك لا، ما لا، قال لي اخر حاجة هي نطلقك، هذا راه نوع من انواع الطلاق. ملي السيد حيت ديما كيديرها ليا، كيخليني عند امي وكيمشي يجلس عام في السعودية فهمتي، ديما كيديرها ليا. والده معاها غزلان، والده معاه وليده. دابا هادو ولاد اليوم ما بقاوش كيربيو الكبده على ولادهم، واش ما مربيش الكبده على ولده؟ وهو فاش قلت ليه انا شوف الا بغيتي تطلقني ياك دير معايا ورقة وطلقني، قال لك انا ما عمرني ما نطلقك. وشنو هذا؟ شنو هذا؟ شنو هذا؟ قلت ليه، قلت له دابا انت أنا باش وحدة تطلقني انا كيتحابها. ولدي وعارفني. سمحي لي غزلان، اللي بغات تطلع تكتب انا الدريات، شحال من وحده كيسحب ليها الطلاق هو البرا، راه اكفس طلاق بحال هادي البارح اللي طلعت، عرفتوها اللي كاينه في راجلها في اسبانيا، اللي قال ليها بقاي هنايا، والده ثلاثة، تخيلوا معايا والده ثلاثة اربعة ديال البنات وهي الخامسة، الربع خمسة العيالات في المغرب. دابا نطلع نشوفوا شكون معنا. ليلى شكون؟ أنا مينا. لا سلام خالتو الدريسية. انا نعيط لك ليلى بنتي غير باش نعرف شكون معانا. واه. انا كيفاش هاد يعني ما فهمت هذا نوع من انواع الطلاق بنتي. ودابا المشكلة انا فاش كنمشي لدارنا ما نكذبش عليك خالتي الدريسيه، دابا امي مجوجه فهمتي. لا ولكن علاش نمشي لدارنا؟ هاد السيد ما غادي لا لطاليا لا والو، علاش غنمشي اختي لدارنا؟ وفاش هضرت مع ماما قالت لك لا الا جيتي عندي غادي نيشان نمشي نطلقك، يعني كتفهمي راسك بان راه امك ما بغاتكش فهمتي. ماشي ما بغاتكش، انا راه مع امك، امك راه غتبغي لك الخير غزلان. سمحي لي شتي امي كون بغات لينا الخير ياك كون جمعاتنا ماشي مني، يعني نقول لك كنت عشت معاها بزاف، كنت كنشوف شحال من حاجة ملي كتكون المراة ميت لها الراجل على الاقل تحترم غير بناتها، كاين ولا ما كايناش. غزلان شوفي نقول لك واحد الكلمة، دابا انت تزوجتي وعندك ولد ياك؟ قومي بولدك وقومي براسك. امك عاشت حياتها تزوجات ودارت ولادها، باك مات الله يرحمه ويوسع عليه. هاد السيد هذا اللي مزوج بيك، وسمحي لي مع احتراماتي يا بنتي، ملي قال لك سيري عند امك قول له ما غاداش عند امي، انا مزوجه بك ووالده معاك ولد، وقوم بولدك، قوم بولدك. انا ما نخلصش ديك الكره هاد الشهر. ما تبكيش يا بنتي، ما تبكيش، سمعي نقول لك، ما يخلصش لك الكره، راه عندك ولد، راه كاين المخزن، هذاك الدري ولدك ما خصوش يضيع، هذاك مسكين ضحية مجتمع، هذاك الدري ما خصوش يضيع. امك بنات حياتها تزوجات ودارت ولاد اخرين، انت بقيتي في الزنقة. صراحة امي من نهار تزوجات ما بقاش كتعرفنا نهائيا، يعني راه كتعرف فيك كتقول لك وانا راه عندي الحق ديالي ديال با تما، عندك حقك ديال باك، من حقك تاخديه، حتى واحد ما غيحيدو لك. اما ديك ديال سمعي لي غزلان، اما امك تزوجات ودارت ولادها من حقها تعيش حياتها. ودابا المشكلة مني انا قلت غادي نمشي ندفع طلاقه ونجلس في دار با، هي راه راجلها جايباه لدار با. لا لا ماشي من حقها، مع احتراماتي، دار باك انت اللي تمشي ليها بغات ولا كرهات. ملي امك عرفتي شنو، راه غير مرة قلت غادي نمشي ندير لحد هادشي كامل ونمشي نرتاح، حيت انا كنشرب الدواء ديال الاكتئاب وديال العصب. غزلان تسمعي بنتي ما تبكيش والله العظيم الا بقيتي فيا، ولكن حاجة وحده، عندك الدار ديال باك حتى واحد ما غيحيدها لك، امك ما عندهاش الحق تزوج. كيجري عليا خويا ديما كيجريو عليا. علاش غنجري عليك خوك؟ كيقول لك تزوجتوا سيروا شو جلسوا مع رجالاتكم ما تجلسوش. ولكن سمح لي الدار، اسمعي باك مات وخلى الدار، كيما خوك عنده الحق حتى انت عندك الحق، علاش هاد خوك يجري عليك من الدار؟ هما ما معترفينش بهداك الشيء نهائيا، عاطيه ولدها للدار. علاش امك شدات خوك وما شداتكش انت ملي تزوجات براجل اخر؟ انا واختي ماشي غير انايا، يعني شدات غير العزري امك. العزري حيت قالت لك بولادو مسكين عنده الدراري، لا ما نلوحوش الكرا ما نديروش. كنقول لها حتى حنا خصنا يعني راه وعلى الاقل سمعي غزلان، على الاقل امك مع احتراماتي يا بنتي، على الاقل امك ملي شاده خوك ومرته وولادو في الدار ديال باكم الله يرحمه، على الاقل راه مرا مزيانه، على الاقل ما فرطاتش في خوكم. اما باش انت نقول لك واحد الكلمة، باش يقول لك الراجل سيري عند امك، قول له لا انا يا والده معاك وليد، كون مسؤول على هذا الولد هذا، الا ما بغيتينيش طلقني باش نمشي انا عند امي ما غنمشيش. انا نصيحة كنعطيك ما تخرجيش من دارك، ما تخرجيش من كما دارك. قالت هاد المراة حاقرني، فهمتي؟ لا لا، ماشي حاضرني، لا سمحي لي. هي ما عمرك ما تفكري في الطلاق. لا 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 لا، لا، انا ما نقولكش حاضرك. ما كاين اللي يشدك. سمعي سمعي، نقول لك واحد الكلمة غزلان، ما حاقركش هو، انت اللي حاقره راسك، حيت ملي كيشدك شي راجل وكيحقرك كتكوني انت اللي حاقره راسك، ماشي هو اللي حاقرك. الا قالت لك شي وحده حاقرك، هادي عي كتضحك عليك. راه حنا اللي كنحقروا ريوسنا، راه الاداة ديال الحق راه حنا اللي كنعطيوها في اليد. اما شي واحد يجي يحقرك راه انت اللي حقرتي نفسك، حتى واحد ما حقرك، لان كاينه انت. ديما انا ديما كنضربك، علاش ما كتمشيش لداركم؟ شوفي شوفي، نقول لك واحد الكلمه، لانك انت خصك ديري رده الفعل في دارك. بغيتيني نمشي، ها ولدك، خلي لولدو يتمسأل عليه، ما تمشيش انت تكرفسي وتدي داك الدري باقي صغير. صافي ما بغيتينيش انا، ها ولدك، ونوضي خدمي على راسك باش ترجعي. انا طلقت، كتقول البارح هضرت مع ماما وقلت لها شنو قال لي، قالت لك جات تلقي راه بغاك فلان، فلان شنو كيخدم بزناز، قالت لك راه بغاك فلان، ديما كان كيقولها لي. غزلان نقول لك واحد الكلمة، غزلان نقول لك واحد الكلمة بنتي، خلي له الدري، ما تديش ولدك تضيعيه، مهما يكون هذاك كيبقى بواه، هو عديم المسؤولية، خلي ليه بواه. ولكن منين كيضربك واش ما كايناش جمعيات في المغرب ديال الطفولة؟ حيت انا كنسمع كاينين جمعيات. ما كنمشيش، انا اللي كنجلس في داري كيضربني. لا سمحي لي، كاينين جمعيات في المغرب اللي تبارك الله، الجمعيات عندنا معروفين في المغرب ما شاء الله، اللي كيديروا خدمة نقية وكيقوموا بالعيالات اللي كيتصوتوا، العيالات المتخلى عنهم، الاطفال المتخلى عنهم. سمحي لي باش انا نوض نضيع ولدي، انت يا سمحتي في حقك فهمناه، ولكن داك الدري ما محله من الاعراب. سمحي لي، ما كنفكرش نهائيا في الولد. لا لا، كاينين جمعيات العنف ضد النساء، غنمشي للجمعية غنقول لهم هذا السيد كيصوتني وكيجري عليا. الجمعيات راه كثار، علاش كاينين الجمعيات في المغرب؟ ولكن حاجة وحده، داك الدري تربى تحت بواه، عندك تهزي ولدك وتخرجي، خلي له الدري وقول له انا غادا عند امي. راه داك الشيء دابا اللي قال لي، قال لك انا هذا الشهر ما غاديش نخلص الكرا، راه ما عنديش. قولوا هذاك خلي له ولده، هزي راسك وسيري، هاد البكا ما تبقايش ديريه، سيري وخدمي وجمعي راسك وجمعي له. فاين مدينة انت؟ كاينه دابا انا في مراكش. لو مراكش عطا الله اللي يعاونك على الخدمة. انا كنعرف صاحبتي عندها 3 د الريستورونات في مراكش، خصها العيالات يخدموا. نوضي جمعي الوقفة. شكون اللي كيبكيك دابا؟ ما عنديش انا مشكل. شكون اللي كيبكيك دابا؟ كتبكيك القهره وقلة الشيء. القهره القهره وقلة الشيء. كتقولي جالسة مع هذا الراجل عايشه معاه. لا سمعي سمعي، اقسم بالله ديري هاد الحاجة، انا غنعاونك باش تخدمي في مراكش عند الناس، يعني كتخدمي في restaurant كطيبي ولا كتغسلي المواعن في شي resto. انا فاش مشيت للقنيطره صدماتني وحده، قالت لي كنقلبوا على الناس الخدمة وما كاينينش. وولدك اللي تقول لك ما تخليش ولدك، لا خليه ياكل رزق باه. حنا ما كنقولوش لك سمحي فيه، حنا كنقولوا لك خليه تتوقفي على رجلك، لان السيد ما باغيكش فهمناها، ولكن باش ما يبغيش ولده لا ما يمكنش، خلي له ولده لان ما غيقدش عليه. اما تقول لك شي وحده لا ما تخليش ولدك، لا غتخلي ولدك، حيت ما غيقدش غيدير ليه، غيمشي يهزو غيعطيه لختو حيت ما والداش، فهمتي؟ لا سمحي لي، ما كايناش une fois نوقف. سمعي، ملي غتحطي ولدك غتمشي للجمعيات ديال المراة المعنفه، المراة المتخلى عنها، راه كاين قانون في البلاد، غادي نمشي على اساس انا مضروبة. جداه كتقول لي شتي انت النهار الاول غير ديك السيمانة هضرات معايا appel vidéo، شافت عيني زرقاء، قالت لي مالكي؟ قلت لها والو غير طاحت عليا شي حاجة، تقول لي ضربك عاوتاني، وبقيت كنبكي. قالت لي علاش ما كتمشيش ليه للبوليس، سيري ليه الجدرميه والبوليس. هذه مراة كبيرة، هذه جداتو اللي مربياه، قالت لك سيري له للبوليس. قالت لك انا براسي عييت مع داك الولد، عييت ما نعاونو، عييت ما نساعدو، ما فهمتش انا داك غزلان النصيحة اللي غادي نقول لك، خلي له الدري وسيري ولا هزي ولدك وسيري به للجمعية. هزي ولدك. مراكش ما كنعرف حتى واحد. الدريات اللي كتقولوا ليها الدريات واش عندكم المخ ولا ما كتكسبوش؟ تحط ولدها في الحضانة، وفينا تبات في الليل يا ولدها؟ فينا تبات في الليل يا ولدها؟ قولوا لي فينا تبات في الليل يا ولدها؟ هزي ولدك وسيري للمخزن، ما تخرجيش من الدار. قولوا لهم راه كيجري عليا وكيقول لي خرجي. راه كاين، شوفي قال لك كبر هاد الصغار. شي مرة كنبداو نخافوا من المخزن، انا بالعكس كنحماق على المخزن، حيت ملي كتقربي للمخزن كتحسي بالامان. فين غتحسي بالامان؟ عند المخزن. دابا شحال من واحد كيبقى يهرب من البوليس والمخزن، انا بالعكس اي مشكل كيطرا كيعجبني نكون حدا البوليس وحدا المخزن، حيت حنا كبرنا قدام البوليس وقدام المخزن. انا باقا برهوشه وكنلعب حدا الطوموبيله ديال العامل في العمالة، حنا كبرنا حدا المخزن وحدا البوليس وحدا، انا باقا صغيرة وكنلعب حدا حبس سونترال، الوالد ديالي خدام في حبس سونترال، انا باقا صغيرة وكنلعب حدا الحبس. يعني انا بنت المخزن، ما تخافيش من المخزن. سيري للمخزن وقول لهم شوش دار ليا، وقال لي خرجي من الدار وانا ما عنديش فين نمشي، ما عنديش فين نمشي. راه المخزن راه انت اللي حاقره راسك، بلا ما يقول لك شي واحد حقرها، انت اللي حاقره راسك. Une fois غتعطي راسك la valeur وغتعطي راسك القيمة، ونمشي عند المخزن ونمشي للجمعيات، هو غيبدا ي vibrer يقول لك السيدة ولات عارفه الطرقان. اما ما حدك كتبيني له نقاط الضعف، انت اللي كتعطيه les éléments، انت اللي كتعطيه ادوات الحقره. ما تعطيش لبنادم ادوات الحقره باش يحقرك. قلتها له، قلت له انت ما قدرتيش على الكرا شحال من حاجة، عاوني في الدري ونخدم انا، نخرج نخدم انا، علاش ما نخرج؟ نيشان هكا شد الدري نخرج انا نتحزم. قلت له عاوني ونخرج انا نضرب تماره، ما عنديش انا مشكل. شوفي نقول لك، هذا ما عنده مشكلة على الكرا لا والو، هذا عادي من المسؤولية، ما باغيش المسؤولية من الاخر. داكشي انا اللي قالت لي كنقول لك جداه. هاد الاجوبة اللي عطيتك هما اللي كاينين. سيري للمخزن وسيري للجمعيات، راه كاينين الجمعيات تبارك الله في المغرب، خصهم مع من يخدموا. شكرا جزيلا غزلان. اما تقولوا لي حاقرك، حتى واحد ما كيجي وكيحقرك الا لقاك حافظه الدستور وحافظه القانون وعارفه قانونك وعارفه واجباتك وعارفه ما ليك وما عليك، ما كيحقركش بنادم. انا هنا في اسبانيا 21 عام وانا في الصبليون، ما عمر شي واحد حقرني، لان عارفه ما ليا وما عليا، وما كنخرج عيني واخا يكون صبليوني كنخرج عيني، كنقول له qué pasa، شنو كاين، qué tranquilo. اقسم بالله كيهضر معايا شي صبليوني بحال كيدير ليا، حيت كيكونوا les racistes، كيقول لي، كنقول له qué tranquilo tranquilo tranquilo، يلا tranquilo tranquilo. اقسم بالله الحقره كاينه، الا خليتي بنادم يحقرك. علاش تحقرني؟ شكون بغيتي تكون انت؟ يعني خص ما امكن نتوما تحبسوا الحقره وانتي تخرجي عينيك وتاخدي حقوقك، لان الحق يطلب ولا يعطى. ما يجيش واحد يقول لك يا مسكينه محيغيره هاك شوية ديال الكرامة هاك، لا خرجي عينك، عندك حقوق وعليك واجبات. ملي انا كندي حقوقي وكناخذ واجباتي كنخرج عيني، لانني ما كندير حتى شي حاجة ضد القانون. حنا ولاد المخزن، واللي خيط على المخزن كنلبسوها. علاش كاين المخزن في البلاد؟ باش يجي هذا يدمرك ويقول لك سيري خرجي من الدار. علاش تخرجي من الدار وانت والده معاه ولد؟ ما تحملش مسؤولية المراة ديالو، افهمها، ولكن ما يتحملش مسؤولية الابن ديالو. هذاك الابن، هذاك الدري راه عنده حقوق. فين هما حقوق الطفل؟ كاين جمعيات كتعاونك وكتوقف معاك. علاش انت اللي كتحقري راسك؟ اما الراجل ما كيجيش وكيحقرك. الراجل الا قلتي له شوف راه كاين القانون في البلاد وكاين هذا، كيبدا يدخل سوق راسو، كيعرفك بانك عارفه شنو الحق يؤخذ ولا يعطى. راه ما كيجيش واحد يقول لك يا حبيبه حقك، هكاك حقك الحبيبة ديالك. اما الا جيتي قلتي فين حقي، فين حقي، راه في الثلاجة حطيناه لك، وراه بحال هكا القانون. خرجي عينك وخذي حقك. الرعده الرعده الحبيبة. ليلى مرحبا بك بنتي. الو السلام عليكم خالتي دريسي. عليكم السلام الغزالة ديالي. ربي يخليك الله يكرمك. عندي جوج اسئلة. عندي جوج اسئلة. انا عندي 47 عام وكاين واحد السيد عنده intérêt بغى يتزوج بيا، صغر مني بعامين. شنو هو المشكل؟ المشكل ديال الزواج ولا عامين؟ انا لا غير ديال الفرق ديال العمر. وانا عندي ولدي. ليلى بسلامه الحبيبة ديالي، بسلامه. باقا في عهد هرقل، شكون باقي كيهضر على العمر؟ تفاهمتي انت وياه وباغا وباغي، فين هو العمر؟ انا ما عنديش هاد الافكار الجهنميه. انا باغيني باغيك واخا نكون فايتك باغيني. انا عندي ولد عنده 25 عام وعنده ولد صغيور يلا 3 سنين. ومعاه ولا مع امو؟ مع مو، كيبقى يمشي ويجي، كيجيبو عنده جوج مرات في السيمانة. ايوا راه مجوج تا هو مطلق، ماشي هاربه بعزري وسرقاه لمو. لا. كاين هاد الافكار. انا كبر منه بعامين. لا دابا غير سولتك شنو الراي ديالك. مزيانه، فين هو المشكل؟ صافي واخا. قالت لي وحده مكلخه، قالت لي خليها تسولك. جاوبيها جاوبيها، راه سولاتني، قالت لي انا كبر منه بعامين ومجوج ومطلق. سولتيني. هذاك الشيء كاع بغيت نعرف الراي ديالك. لا، وحده مكلخه قالت لي خليها تسولك. والسؤال الثاني، سولة مسكينه، قالت لي انا اكبر منه بعامين واش ناخذه؟ كملي يا بنتي. السؤال الثاني، انا عايشه تقريبا 28 عام في سويسرا. وشريت واحد l'appartement وساكن فيها الوالد والوالدة ديالي، تقريبا مؤخرا سكنوا فيها حيت الوالدة مريضه وما كتقدرش على الدروج في دارها. دار الوالدين، مع كنخاف عليها لا طيح وداكشي، وشريت هذيك l'appartement تقريبا شي 19 عام دابا هي باش ساكنة فيها. وسميتو هي هذاك l'appartement جات في ال parterre، باردة شوية دابا في الشتاء، باردة شوية ولكن زوينة كبيرة فيها la cour داكشي، كي مرتاحين فيها في الشتاء، في الصيف وفي ايامات الشتاء. في الشتاء دابا ملي كيتشكاو ليا على البرودة وهذا وبارده شوية وهذا، مشيت خديت واحد l'appartement تاني هي الاخرى، هي الفوقانيه مشمشه نهار كامل، كيدوزو الصيف هنا والشتاء هنا. ولكن ملي كنمشي للدار الوالد ديالي مع كبير تبارك الله، راه عندو دابا شي 82، ملي كنمشي ما كيبغيش ما نقدرش نقيس حاجه. راه ضحكت قبيلة ملي قلتي كاين راجل ما تبغيكش تقيسي له حاجته، فهمتي؟ لما حطت الحاجة خصها تبقى. الوالد ديالي داير هكا وما كنبغي، ولكن المشكل فين كاين؟ البيت اللي كنبغي نعس فيه، الماريو كنبغي نحط فيه حوايجي، هذاك البيت دايما كيحط فيه اي حاجة كتتحط فيه، بحال شي زربيه ما بغاوهاش كيدوروها يخشيوها. ليلى. تما. ليلى، غنقول لك واحد الكلمه. شي انا الوالد ديالي ساكن في الدار فيها ثلاثة طبقات والسطح. وملي كنمشى للصفرو للدار ديال نسابو دخلوا الشفاره عندنا للدار. ملي با سمع الشفاره دخلوا لدارنا ما بقاش بغى يمشي ليها، سكن في داري اللي صغيرة ياك. كنت كنمشي ضيفه عند با، فهماني ولا لا؟ كنت انا فهمتك. كنمشي ضيفه عند با، كنقول له با فينا نعس عندك دابا وريني، كيقول لي نعسي لهيه نعسي لهيه. كنقول له صافي با، يا هي اللي قال با حبيبي هو هذاك، صافي نعس لهيه با. هي اللي وليت ضيفه عند با انا راه 82 عام، فين هو دابا؟ ها هو مات. لا دابا انا المشكلة فين كاينه؟ مع فيا الحساسية وفيا حتى شوية الضيقه، ومعاهما ناس كبار ما كيبغيش يخلي تجيبي شي حد اللي ينظف قبل ما نجيو، ولا يمشي ينظف لهم مرة في السيمانة ولا جوج مرات في السيمانة على الاقل. الغبرة عرفتي كازا فيها الغبرة. ها بنتي ديال نساي بان عندك الدار مع حد والديك عايشين. الا بغيتي تدير الخدمة كاملة وتدير الرضا نساي وهاد السيد هذا اللي تاخدي عندك تبقاي دارنا دار ساكن با ساكن جدي، ما عندي دار ما عندي دار ما عندي دار. ما كدابا كاينه وحده كتزوج وكتبقى امي راه ساكنة في داري، با ساكن في داري، هذيك راه الدار ديالي. لا لا ما عندي دار، فين ما ديتيني غنمشي معاك. نصيحة. راه عندك الحق، راه مشكلة لان دابا انا ملي مشيت عند الوالدين جلست معاهم وداك الشيء وداك ما نقدرش نعس بداك البيت لان عامر اي حاجة ما كتمشي انت في العام محتاجينهاش كنحطها مثلا تما. شحال كتمشي انت في العام؟ كنجي انا بعض المرات 3 حتى 4 المرات في العام. انا راه كاينه دابا في المغرب، كنت في كازا تقريبا، انت ودابا انا غادا في جاية مراكش. غادا جاية حيزي بيزي حيزي بيزي غادا جاية 4 المرات في العام. دابا والله الا انا في l'hôtel كاع، الا بغيتي ندير لك فيديو تشوفي انا في l'hôtel. علاش نشوفك انايا؟ واحد الكلمة ياك قلتي في الشتا كيقعدوا في دار وفي الصيف كيقعدوا في دار ياك؟ ملي يكونوا هما الشتا في هاد الدار وهبطت انا في الصيف نمشي للدار الاخرى. راه هذا هو المشكل كما قلت لك، تقريبا هاد ال5 سنين الاخرى ملي كنمشي للدار كنمشي كنبدا نجمع ونقاد، نحيد الغبرة، نصبن الزرابي، نصبن الخوامي. با ما كيعجبوش الحال كما قلتي، كيبدا كيقول لك حولت لي لا لاباس حاجتي عليها، ما لاباس عليها والو، كيقطعوا من كرشهم، كيقطعوا من كرشهم ومن عوطانهم. اقسم بالله شتي هادي ما تجيبش حتى المراة تخمل ليها الدار، انا فقيرة وكنجيب المراة تخمل ليا الدار. شتي هادي يسهت ما يغلط، هادو بحال هادو اقسم بالله يسلت ما يغلط. باقا غلطه قالت لها لاباس عليها، اقسم بالله درا كتحك. لا خالتي الدريسيه راه كان ملي كنكون في المغرب راه كنجيب بعض المرات 2 عيالات ولا 3 من الموقف، راه كيف هما خدامين انا خدامه بحالي بحالهم، كنديروا كلشي مجموعين. سمعي نقول لك واحد كلشي الكلمة. كندير. نصيحة نقولها لك، ما حد الوالدين عايشين ديري لهم الخاطر، بحال غيعيشوا دير هذاك الشيء اللي كاين. دابا باش نتفادى وعندك تعمري، سمعي، عندك تعمري للراجل ديك داري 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 داري. دابا سميتو باش نتفاداو هذا المشكل، والله الا جلست معاهم شوية في كازا وبعد جيت لمراكش غنرتاح شوية ونمشي وهذا الراجل اللي باغا تاخدي في اوروبا ولا في المغرب؟ لا، هو تا هو في اوروبا. وصافي عاد ما تبقايش داري داري داري، دير راسك ما عندكش كاع الدار، خلي والديك راه هذا هو مرتاحين. راه هذا الوالدين كيكبروا. شتي دابا باك عنده 82، حيت انا با كانت عنده 82، الوالد ديالي الله يرحمه فاش مات كانت عنده 85 عام، حيت الوالد ديالي زايد في 1940 ومات في 2025. مات مسكين، مات في العيد الكبير الى عقلته، كانت عنده 85 عام حيت زايد في 1940 با. الوالد ديالي زايد انا في 43. وكيوليو بحال الدراري الصغار، بلا ما تقولي لباك داري ما غير خليها واخد راحته. لا دابا راه هذا هو المشكل، الدار خاوية ولكن راه ما كنقدر نقيس حتى حاجة، حيت كيما قلت لك دابا درتها شي دابا 5 سنين وانا لاحظت فيه ولا كيطلع لي الدم، والمشكلة ما كيدويش معايا انا direct، يقول لي قصتي لي حاجتي ولا درتي ولا درتي، ما كيجينيش انا direct، كيبقى مسكينه الوالدة هي اللي كيبقى يبقى يقول لها راه حولت لي حاجتي. سمعي دابا انت داخله في واحد l'étape جديدة، غادي تزوجي ضروري هاد السيد اللي انت واخده وكبر منه بعامين ضروري عنده دارو وعنده خير وخميرو، غادي تزوجي به. لا عنده الدار. فين ما داك سيري معاه، وما تبقايش غادا 4 المرات 5 المرات غادا جاية المغرب. راه هذاك الشيء اللي فكرت والله الا عرفتي تخيلي. على انت ما خداماش؟ لا انا خدامه، غير انايا كناخذ ديما كل 3 شهور كناخذ صيمانه، ما عزيزش عليا انا ما مع الخدمة ديالي شوية صعيبة، كنبغي ما كنقدرش نخدم العام كامل وناخذ شهر، كنبغي كل 3 شهور صيمانه. مرة سيري المغرب، مرة لتركيا، مرة للنمسا، مرة المجر، مرة فهمتي، ما تبقايش ديما غادا عندهم. الوالدين ملي كتسكنيو في شي دار وكتبقاي غادا خيطه بيط عليهم كتحسيهم بحال الدار ديالك ماشي ديالهم، بحال هما ضياف عندك. انا نصيحة كنقول لك خلي لهم الراحة ديالهم. يلا الله يسهل عليك ليلى. وعندك تقول لي الراجل راه عندي داري داري داري، غيخرج والديك الزنقة. انت راه بنتي ليا شوية نيه. حسناء، حسناء. السلام عليكم خالتو. بلاتي عافاك، دارها وهي حره ولا ما حراش؟ بلاتي نجاوب وحده عافاك، نجاوب وحده مسخوطه.